اليوم رابطة الابتهال لحقوق الإنسان بالتعاون مع منظمة المسلة من ضمن برنامجها عن التطرف العنيف والعنف عقدت اليوم الورشة الأولى، ويوم أمس كانت جلسة حوارية، واليوم همين عندنا ورشة ثانية عن التطرف، مفهوم التطرف والتشبيك والمناصرة والعنف وشون نتعامل يعني وياها. احنا الحضور اللي هنا موجودين هم من يعني الفئات المجتمع اللي بخانقين، من عوائل البسيطة اللي جوي نريد نوضح لهم وتناقشوا ويانا الموضوع شلون يتعاملون ويا هاي الظواهر الخطيرة بالمجتمع اللي هي ظاهرة التطرف.